اللغة أساس التواصل بين الشعوب، والكلام وسيلة التفاهم بين الناس، وإن اختلفت اللهجة المحكية المهم هو وصول المعنى للتواصل بالحديث. فاللهجة العراقية وعلى مر التاريخ اتسمت بالعذوبة، رغم أن المختصين وضعوا لها أسس وتصنيفات عادوا بها إلى عصر فجر السلالات بالحضارة السومرية والبابلية والأكدية. نظرا لتعاقب الحضارات التي مرت على بلاد الرافدين والأقوام التي سكنت في بلاد الرافدين، ابتداء من السومريين الذين استوطنوا في جنوب العراق، فهنالك الكثير من المفردات التي لا زالت تستخدم لحد الوقت الحاضر في لهجة مدينة الناصرية والعمارة، وكذلك في البصرة، حتى في محافظة القادسية. والكثير من المفردات ذكرت في كتاب الدخيل في اللغات العربية القديمة للأستاذ طه باقر، إذ ذكر في هذا الكتاب هنالك الكثير من المفردات التي لا زالت تستخدم في اللغة العربية في الوقت الحاضر في هذه المحافظات وغيرها. أما بالنسبة للمحافظات الوسطى من بلاد من العراق، وهي محافظة بابل وكربلاء والنجف والكوت وبغداد وصلاح الدين، فهذه نظرا لاستيطان القبائل الآمورية التي نزحت من بلاد الشام وتمركز هذه القبائل في المنطقة الوسطى، فهنالك بعض المفردات التي لا زالت دارجة في هذه المناطق. الباحثون اعتبروا أن اللغة تعبر عن ارتباط الإنسان بالأرض، ولها مدلولات نفسية واجتماعية تحاكي واقعه، فكثير من المفردات باللهجة العامية العراقية تعود جذورها إلى الحضارات القديمة، ولا تزال تلك المفردات متداولة بين الناس على ألسنتهم، وإن اختلف المعنى من محافظة إلى أخرى. اللغة العربية بشكل عام واللهجة العراقية بشكل خاص، وتعددات اللهجة العراقية داخليا ما بين محافظات وأقاليم العراق، أيضا تأخذ طابعها الاجتماعي نظرا للصورة الاجتماعية اللي يتمتع بها أو التنوع الاجتماعي اللي يتمتع به المجتمع العراقي. هذا التنوع أخذ بعدين، تنوع اجتماعي أفقي اللي هو موجود في زمن واحد في وقت واحد، ونشوفه احنا بتعدد اللهجات باختلاف المحافظات، وتنوع اجتماعي عمودي اللي هو زمني يشمل على مدى تاريخ العراق. نشوف احنا مثلا التاريخ العراقي تعددت به اللهجات أو اللغات بشكل كبير جدا، فانطلقت من اللغات الجزرية إلى اللغات السامية إلى اللغات الوليدة من اللغات السامية وهي اللغة العربية. ونشوف تعدد مثلا الحضارات، أنه لكل حضارة ناشئة لها لغتها الخاصة وإلها أيضا مجموعة اللهجات، لكن هناك مشترك عام يتفق عليه الكل، لأن اللغة عنصر أساسي بتواصل النفس الاجتماعي داخل الحياة الاجتماعية. اللغة البابلية تحتوي على الكثير من الكلمات العظيمة، مثل كلمة البيت، وهي المعروفة بالبيت باللغة العربية بنفس ما تحتويه من معنى ومن كتابة، بالإضافة إلى كلمات أخرى مثل الحمار، مثل العظيم، الراب، بالإضافة أيضا إلى المفردات التي هي دخيلة في الوقت الحاضر على لهجتنا من اللغة السومرية، والتي هي منها الماخ التي هي دلالة على كل ما يشير إلى العظيم، بالإضافة أيضا إلى الملاح. لم تختلف اللهجات العراقية، لكن طابع السمات الحضارية العريقة أضفى لها جمالية بالمعنى بسبب فصاحتها بالمدلولات العربية، ولم تتأثر تلك الكلمات ليدعم وجودها القرآن الكريم بالعديد من الآيات المحكمة، لتبقى مسألة التغيير في اللهجة يعود إلى لسان بعض القبائل العربية. اللغة العامية قد أخذت من اللغة الفصيحة، بل من أعلى النصوص فصاحة من القرآن، وقد أخذت من لغات أخرى الاقتراض اللغوي، فهي لا ترقى بجملتها إلى مستوى اللغة الفصحى، ولا ترقى أيضا ولا تندرج تحت اللغات الأجنبية الجديدة. هي أخذت من هذا وأخذت من هذا. هذه كلمات استعملت وما زالت مستعملة في اللغة العامية. منها كذلك ظاهرة قلب الجيم ياء، هي ظاهرة تنتشر في جنوب العراق، رجال قيل عنه ريال. هذه أيضا ظاهرة فصيحة نجدها اليوم في اللهجة العامية. كذلك كلمة كاغد، عثق، هذه كلمات فصيحة
وردت في مستعملة، ما زالت مستعملة في يومنا هذا في اللغة الدارجة. فصاحة اللسان العربي أوجد لهجات له تميزت بعذوبة الكلام، لكن المعنى بقى واحد ليكون أهم ما ميز اللغة العربية بالعراق مستمد اللهجة من الحضارات العريقة لوادي الرافدين. لبرنامج صباح الحرية، محمد إسماعيل، الديوانية.